هذه اذا ما كملتهاش للاخر ماكش راح تضحك. هذه ما عنديش بزاف. في الصيف هذايا انا مريح، قتلتني la routine، كل يوم نهار واحد يتعاود، الخدمه، dégoûtage، حتى فرج علي يا ربي وعيط لي صاحبي يحيى، قال لي اسمع، قال لي غدوه ان شاء الله انا رايح لسكيكدا تجي معانا. قال لي نريحوا واحد السمانه، قال لي وكومبيو في البحر. ايه، قلت له علاش تحلف، باينة بلي نجي. اي، قال لك وجد روحك، قال لي غدوه على 8 نديمارو. كيما كان الحال، متحمس، وجد حوايجي، وجد كابتي، وجدت la tente، رقدت الليلة هذيك. الصباح جاو عندي، chargé الدوزان، اتشارجا وقلع، ديمارينا. رحنا حنا في اربعة في طوموبيل وراحوا معنا اربع موطوات. هذا صاحبي يوسف مع ولد عمتو، وجا معانا هذا عمي طاهر، ربي يحفظه، انسان ما شاء الله، من اللي راح صوتو ما سمعتوش. جا معانا سي خونا بوزيد، هذا سي خونا بوزيد الحكاية اليوم حكاية عليه، وجاي بال moto وجاي معاه وليدو الصغير في عمره يا ربي 7 سنين، مسكين عذب قدام Alger حتى لسكيكدا في ال moto. علاه هذا كي ديمارا ديمارا بالمنكر، خالي واش راح يصرى. تلاقينا في الياشير، ضربنا فيها فطور bien، قصرنا شويه. قلت له بصح اخ بوزيد، قلت له وليدك صغير بزاف فاتو في ال moto. قال لي خونا هذا وليدي نعرفه، واش خصو؟ لا لا، قلت له قلت لك برك. ايا قلعنا، لحقنا لثما من العشيه، اكرينا دار بتنا فيها الليلة هذيك. الليلة هذيك انا ما رقدتش، انا هكذا ما نرقدش، à part فراشي ما نرقدش. ايا نضنا الصباح رحنا la ville، تلاقينا في القهوه، تقهوينا، اتفاهمنا. الاخ بوزيد قال لك نقضوا، قال لك نحطوا كاع 200 200 ونقضوا كاع واش كاين، نجيبوا اللحم سكالوب، ايا ونقلعوا، parce que ثما في الجبل كاين جبل البحر وما كان والو، جو ثما تاكل الرمل. ايا قال لك فطور نفطروا الخبز بال thon والفرماج كذا، كاين ثم واحد الغابة شابه ثما نفطروا فيها وندخلوا البحر على بركة الله. ما كان الحال راح قضى. انا بعت معاه هذا صاحبي يوسف، هذا صاحبي يوسف مريح فوق دراهم، شوف تحشيالو في كلش، تحق للدراهم حبس الدراهم بالمليمتر. ايا سي خونا راح قضى، جبنا كاع اللوازم، جبنا الدوزان، حطينا كاع الماكلة في طوموبيل وقلعنا. مشينا مشينا مشينا، وصلنا الغابة هذيك. حنا اللي كنا في طوموبيل حقنا قبلهم بزاف، بقينا نستناو نستناو نستناو، مازال ما جاوش. ايا قلت لهم جماعة واش رايكم نفطروا؟ ايا ومن بعد هما يفطروا ثم ثم ونقلعوا. ايا قال لك فيها، حبطنا الخبز، حبطنا thon، حبطنا صوالحنا، قعدنا à table افطرنا. انا قلت بالك مازال كاين thon، درت جوج بايط thon في الخبز مع الفرماج كومونبير. حنا قسمه كملنا الماكلة وما لحقوا. السي خونا بوزيد جا، خونا جينا كاع ناكلو كاع. خونا وشنو هذا انتم تاكلوا تلوما الاولين؟ علاه يا خو، علاه؟ هذا منكر هذا، حسبي الله ونعم الوكيل. بصح خونا بوزيد حنا قلنا نسبقوكم نفطروا ونكتيفوا وانتم تفطروا مورانا. لا لا خونا ماشي عقلية هذه خونا، اني زعفت انا ما ناكل وليدي ما ياكل. لا لا خونا بوزيد، كيف انت ما تاكل وليدك ما ياكل؟ هاي ناكلو كاع، خلينا من هذا الهضرة. يا برعطناه كالميناه السيد، دا الفرماج، دا الكومونبير، جبد يدير thon، ما لقاش thon. كيفاه وانا شاري ست باي thon وراه ال thon؟ بصح خونا بوزيد عطيني لك 1600، جيب لي ست باي thon، حنا رانا في 8 و plus de ça وليدك 9. انا درت حسابي، ما حبيتش يكمل كاع دراهم thon ستان قاسموهم كاع شوية شويه، كيف تاكلهم وحدكم؟ انا ثم بديت نتهاوش، حتى نضربوا بال glaciale للراس. داروا خبز بالفرماج، كلاو، قلعنا انطلاقة انطلاقه. وانا بقيت موسوس، قلت لهم كيف هذا 1600 جيب لي ست باي thon؟ والشرا هذا جاب لي بصل وطوماطيش والخبز، والشرا هذا ب 1600 والشرا؟ قال لك معليش خليتو انيتو ومن بعد نتحاسبوا. ايا رحنا لحقنا la plage هذيك، سطالينا الدوزان، سطالينا les tentes وريحنا. اللي راح يوم راح يوم. انا قعدت مع خونا بوزيد، قلت له خونا بوزيد، قلت له نحب نسقسيك، قلت له واش شريت كاع ب 1400؟ قال لي خونا انا نعرف، انا نعرف، راح نسرقكم راح نسرقكم. انا قلت له ما كانش، قلت له باش نعرفوا برك. يا جاو صحابي، درنا réunion وراح يوم، طلعنا هبطنا حسبنا كاع واش شرا السيد. شرا قص 800000 600000 وراهي، والسما السيد ما حط والو، تسمى دراهم نار ما عنده، تسمى جاي يربح على راسنا. عمنا شعلنا النار، بنا طيبنا العشاء، تعشينا قدامنا من هيه. ايوا بعض صحابي قالوا له هذا يدير حكايات في تيك توك ومعروف. إيه، قال لي ما شاء الله الاخ، قال لي واش تحكي، واش بحكايات؟ قلت له نحكي حكايات normal ضحايا نديرهم في تيك توك. ايه، قال لي عندي حكاية دير مثلك شوية نعاونك. انا فرحت، انا فرحت، قلت له دوك يمد لي les idées، يمد لي حكايات. اي السيد حكى لنا واحد 27 حكايه، والله غير حكايات غاملين، اغمى الحكايات سمعتهم. لو كان تكون تضحك ميت بالضحك، تسمع الحكاية هذيك وتبكي، ما عندهم حتى معنى. لا قالت لك وحده تاع الصباح دخلوا كاع les tentes. انا تكسلت، انا عندي مشكل، انا كي يكون بايت مع جماعة. الجماعة كاع يرقدوا وانا ما نرقدش. ها مشكلتي، ما نرقدش انا كي نبعد من فراشي ما نرقدش. لحقت 3 تاع الصباح، جماعة كاع راقده، غير انا اللي فاطن، حتى نسمع صوت رصاص. او قلت بالك وقيلا خونا بوزيد كثر الكامونبر في العشاء ويطلق في البارود. بديت نسمع صوت الرصاص راه يجي من الجبل، وانا سمعت بلي بلايص هذوك مازال فيهم فراطس، وغير انا اللي فاطن. سيت نوض صاحبي يوسف، ما حبش ينوض، قال لي خطيني. قلت له يا ودي رصاص. قال لي اوه، قال لي بركة ما تخايل. وانا نخاف انا. imaginez الظلمة زيت، البحر امامكم والغابه وراءكم، والصوت الرصاص راهو غير مورانا، ما راهوش بعيد. قلت انا وين راح نهرب؟ اين المفر؟ صح انا نقول لك اهرب تربح، بصح وين تهرب؟ تهرب هاك تخرج في الطاليان، تهرب هاك تخرج في الفراطس، وين راح تهرب؟ ولا غير خفت. imaginez من الخوف جاتني كرشي، جاتني كرشي من الخوف، حكمتني كيما نقولوا حكمتني c'est un besoin، وليت نرجف وخلاص، كرشي راهي غير تزيد. قلت انا وين نروح نوسخ دوكاتيك؟ وين نخرج في البحر؟ تخاف يشوفوني يضربوني ب sniper. وين باني هنايا؟ قلت انا بالك مو sniper راه يعس فينا، كش ما واحد يتحرك ولا يضربون الراس. قلت انا يموت قاسي، وحاشاكم راهي غير تزيد، راهي غير تقوى، صوت الرصاص يقوى وكرشي راهي تقوى، وراني غير شاد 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 شاد، خلاص ما قدرتش، ما قدرتش. سيد حليت la tente شويه، طليت هكذا، الظلمة زيد، 2 سوايع وانا شادها، ما قدرتش خلاص. انا قلت كيفاش ندير؟ قلت لازم نطلقها، ما قدرتش والله ما قدرت. صارت لك 8 وصالي في دار نساب خويا، خلاص ما قدرتش نشدها، كيما يقولوا خرجت لسانها بدات طل برا. اللي كنتوا باتي معايا ولا غاني حاب نصارحكم، سمحوا لي بزاف بزاف. la tente تاعنا ما فيهاش هذيك التحتانيه، احنا كنا دايرين زربيه فوق الرمل وفراش. انا كنت راقد من الطرف، روليت الزربيه بالعقل بالعقل، حفرت حفره، الله غالب الله غالب، الخوف يدير كلش. والله غير يا la tente هذيك الداخل تاعنا ولات ريح جيفه. اصحابي كانوا يشخروا، الشخير حبس. ال camembert بال fromage بال thon، واش راكم حابين تخرج؟ فكرت ضربة عمي مسعود بوفداع ناصر عنا برجليه. اني قاعد position كوكاحه، حتى نشوف السلسلة تحلت، فرطاس اخيرا دخل راسو هكذا. قلت خلاص جاو، قلت ولا غير جاو. نسيت كاع بلي خونا بوزيد اخونا فرطاس. قلت ça y est جاو. دخل راسو هكذا مسكين قريب نصرع، وتخرج ريحه الكوكاح صادفاتو بزوج سقالي. قالت له عاود ولي عاود. قالنا يا صاحبي هذو كاين فرونك ديال الداخل ماشي عباد. قالنا خاوتنا وقت الفجر، نوضو نوضو. position هذه غطيت هذاك، رجعت زربيه، حطيت المطرح وبلا مكسل. اصحابي حلوا عينيهم، حاشاكم الردان ردوه. قالوا لي وشنو هذا؟ وشنو هذا الريحه؟ واش درت خالي دخل la tente؟ لا لا ماشي هنايا. قلت لهم راني راقد انا، وين انايا؟ لعبتها rôle ضحية معاهم هاك تاع وشنو الريحة هذه؟ يا بابا هذا كش واحد فيكم، كش واحد. لا لا ذا ولا غير انت، هذا انت. imaginez زعما صاحبي وراقد هكذا، افتح عينو لقاني position كوكا راني نوسخ داخل la tente عند راسو. imaginez تسمى هذا وراقد في التواليت واش راقد في la tente.